السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. اليوم جيتكم بواحد الفيديو جديد. هذه مده ما حطيتش شي فيديو، ما قلت ما نحبسش القناة يكون عندي هكا شي فيديو ولا نبارطاجيه معكم ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، يعجبكم هذه المشتريات. المهم بمناسبة الشهر الفضيل شهر رمضان، اللهم بلغنا رمضان يا رب لا فاقدين ولا مفقودين. راني عارفه البنات رمضان ماشي ديال المواعن وديال القش وداك الشيء ديال العبادة، كلشي راه حنا عارفين، ولكن كنتشهاو بحال هكا نزيدو مويعنات في دارنا على طول السنة، ولكن في رمضان كنبغيو هكا شي حاجة تكون مميزة. وانا البنات هاد الايام راني نشري هكا هاد اللون الذهبي ال doré، راه عاجبني بزاف وخلاص هو اللي راه دابا خارج. شريت البنات هاد الكيسان هكا، هانتوما شوفوا في ال doré، شريت منهم جوج ديال الباكيات، يعني هنا 12 وهنا 12، 24. زوينين البنات، شوفوا عندهم هادو اللي كيكونوا زينين، هادو اللي فيهم هاد الطبعة بحال هكا، هادو شريت منهم جوج. مشيت هكا نفس الشكل، اما راه كاينين انواع ما شاء الله. نكمل الكيسان عاد غنوريكم الحوايج الاخرين. شريت البنات هادو هكا نتاع العصير، هاد الشكل عجبني بزاف، قدر بصفاء باش يبان لهم. هانتوما شوفوا البنات. وشريت البنات هاد البلاطو هذا، هاد البلاطو هكا 12 درهم. كنت نقلب على اللي مدور وما لقيتش اللي مدور، عجبني هذا صافي جبته. هانتوما شوفوا. وغادي نوريكم البنات هاد القراعي هادو حتى هما غلاض البنات، هاد القراعي زينين حتى هما، يجيو بحال هكا في هاد البلاطو هكا. شوفوا الشكل ديالهم زوين. غادي نحيدهم هنايا وغادي نوريكم دابا هذا، غادي نكمل معكم بهذا الذهبي عاد غنوريكم هادو. شوفوا البنات هادو شريتهم حتى هما في اللون الذهبي بحال هكا. شريت هادو منهم 4، وهادو كبار عليهم. ها نتوما شوف باش كيبان الفرق، هادو كبار عليهم، هادو جوج يصلحوا. هادو مثلا للمكسرات، يصلحوا للشماع بزاف، يمكن لك ديري بهم بزاف ديال الحوايج هكا للديكور، زوينين البنات. وهادو حتى هما هكا للتمر، للشباكيه، هادو راهم كبار البنات، زوينين هادو الكبار ديالهم. ها نتوما شوفوا كيجيو في الحطه زوينين الصراحة. وشريت البنات عاود هادو، هاد الذهبيين هما والكاس، هما والكيسان البنات شريتهم في مرة. هاد الحوايج اللي فيهم ال doré هكا وهاد الكيسان شريتهم في مرة. وهاد غادي نوريكم واحد الزلايف وداكشي على حسب رمضان. وهاد القراعي، هاد الكيسان شريتهم عاود في مرة. ها نتوما شوفوا عاود هذا البنات، هادو فنين البنات. شوف هادو مرة اخرى نزيد منهم ان شاء الله جوج باش يبقاو 4 حتى هما. ديري فيهم هكا سلو، ديري فيهم الشباكيه في رمضان، التمر، شي مملحات هكا. حتى هما البنات راهم كبار، هادو فيهم الكبار وفيهم الصغار. انا اختاريت نجيب هكا الصغار وخلاص. الكبيرة راه كتليق لل dessert، تليق حتى هي بزاف ديال الحوايج. ها نتوما شوف هاد البلاطو البنات عجبني هذا، غادي نزيد منه نقدموا فيه بزاف ديال الحوايج. ها نتوما هادو راهم زاج البنات، وهادو كيكونوا هذا زاج وهادو كيكونوا بلاستيك مصبوغين. ها نتوما كيبانوا زينين. هادو غادي نحيدهم. وهذا البنات هادو خلاص نتاع الشمع، هادو ديال الكريستال حتى هما زوينين شريتهم. هادو نتاع الشمع شريت منهم جوج. وشريت البنات هاد الطباسه هادو حتى هما راهم فيهم هاد الدورة هكا في ال doré. هادو شريت منهم البنات 4 صافي. المهم عولت على الذهب البنات، خاصني ان شاء الله صينية في الذهبي ما عنديش، وبراد ان شاء الله ملي غادي نشريهم على حساب هاد الكيسان اكيد غادي نبارطاجيهم معكم. هانتوما البنات هاد الطباسه راهم كبار، ها هما يصلحوا، المهم ينفعوا يصلحوا بزاف ديال الحوايج. سمحوا لي على الصداع. مشيت البنات هاد البلاستيكه هادي ديال الطابله حتى هي هكا غير لينا هنا الطابله اللي كناكلوا فيها. هذا البنات من المحل ديال 5 دراهم، شريتها على حساب هاد القراعي هادي، ودابا ما كتدخلش فيهم اليد بحال هكا، تغسلي بها هاد القراعي هكا. المهم تستعمليها بزاف ديال الحوايج. غادي نوريكم الزلايف اللي شريت. الزلايف دابا ضروري في رمضان. هاد الزلايفه البنات قصتهم قصة. دابا انا عندي بحال هادو، في البيض، وعندي السوبيره ديالهم، وزدت منهم 6 على حساب هكا الضياف ولا يكونوا كتار ولا تحطي فيهم الحريره ولا، زدت منهم 6 وعجبوني هادو عجبوني بزاف هادو، وشريتهم هادو لينا، شريت منهم 6 باش نبقاو ان شاء الله نحطو فيهم حنايا. هادو كاينين حتى الطباسه ديالهم البنات، هادو كاينين الطباسه ديالهم. ان شاء الله المرة الجاية غادي نجيب الطباسه ديالهم، نزيد عاود منهم 6 ديال الطباسه شريت. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وشجعوني ب les likes ديالكم باش مرة نحط لكم ان شاء الله هكا شي فيديو، هكا نحط لكم شي وصفه ولا شي حاجة. دابا راه جاي رمضان، راه حنا كنديروا البنات الوصفات وكلشي، ولكن لقانا باش تحطي شي فيديو ولا تنوضي تصوري وتمونطي ما كايناش صراحة. وهادشي اللي كاين البنات. نتمنى ان شاء الله تكونوا نتوما ان شاء الله لاباس نتوما والعائلة ديالكم، وهادشي اللي كاين. ودابا غنقول لكم الى اللقاء فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله.